صباح الخير. اليوم جايب لكم معلومة جدا مهمة وبسيطة، يلا تعالوا نتعلم. اليوم جايب لكم نصيحة جدا مهمة، واغلب الممرضين يسووها واغلب الناس تسويها. اذا عندكم مريض بالبيت او اذا انت رحت ويا مرافق للمريض للمستشفى، اكو حركة لا تسويها دائما، و80% الى 90% من الممرضين يسوون هاي الحركة، وهي هاي الحركة خطأ، اللي هي يجيبون ابرة ويجيب ويزرف بالمغذي. يزرف بالمغذي ليش؟ حتى انه والله البطل ما ينطعج او انه حتى الهواء يطلع. يا اخي ما عليك، يا اخي هو المغذي مصمم والشركة مو غشمه، يقدرون يسوون فتحه للهواء لو يريدون. فانت دائما هاي الحركة لا تسويها، خصوصا بالمستشفيات، لان تدخل بكتيريا للمغذي. فانت سوي الاجراء الصحيح، ويا اخي ما يحتاج تسوي هاي الحركه، لان المغذي اول وتالي راح يخلص بالطريقة الصحيحة. كذلك الشركة من سووا هنا فتحتين مو غشمه، سووا فتحتين حتى الممرض ينطي العلاج بالمغذي.